صباح الخير الناس الكل. أنا تو نكلم فيكم من على متن سفينة دير ياسين. نحن توا في نقطة اللقاء، وصلنا لها من البارح في الليل، وصلنا مأخر، قدنا سويعتين وقمنا. كاملة لحقت علينا يامن هاي بجنبنا، والتحقنا بأمستردام هاي ورانا، وأيضا عدد من السفن الإسبانية اللي كانت موجودة تستنى فينا، ومعنا آسيا. نحن توا التقينا باش نتحركوا، زلنا نتحركوا باش نلتحق بالسفن الإيطالية، وباش نمشي بسرعة صغيرة باش ينجموا يلتحقوا بنا القيصر وبقية السفن اللي ستلتحق. هذه سفينة الألما اللي باش نتبعوها اللي جات تحركت، هذه الألما تحركت ونحن باش نتحرك وراها توا ونمشيو ب vitesse صغيرة نحو لقاء الأسطول الإيطالي. اليوم نعتبروه اليوم الأول في الواقع من هذه المهمة، ونبقيكم على اطلاع في علاقة بمستجداتنا.